بسم الله الرحمن الرحيم. غريب قوي ان احنا كل يوم نتكلم على واحد من اصحابنا وحبايبنا اللي رحلوا وفاتونا. في رحيل الاصدقاء الكبار بيرحل معاهم جزء من الذاكره. النهارده بنتكلم عن وداع صديق ما كانش مجرد رفيق درب، بل كان واحد من اعلام الثقافه في العمار. كان عقله متوقد وقلبه واسع. كان بيعلمنا ان الثقافة مش طرف، هي وعي ومسؤولية، وان الكلمة ممكن تكون وطن بيحفظنا من الضياع. اعرف محسن من نهاية السبعينات. كنا لما نيجي نقعد مع بعض يمكن ما نبطلش مناقشة واختلاف، ويمكن في اوقات كتير قوي كنا نختلف اكتر ما نتفق. فكان الله يرحمه كان خسارة كبيرة ان احنا فقدنا انسان بالشكل ده، مثقف صحيح. احنا خسرنا فكره، وعمرنا ما اختلفنا انا ومحسن اختلاف شخصي، كان دايما اختلاف في الرؤى في الفكر. فربنا يرحمه. فإن غاب جسد محسن فأثره باقي فينا من أحاديث وذكريات. محسن أشعل فينا شغف بالمعرفة وحب الحياة، فما نقدرش نقول له النهاردة غير وداعا أيها الصديق المثقف، ستظل ذكراك كما حيينا، لأن أمثالك لا يغادرون بل يتحولون إلى نور باقي. إلى أن نلتقي صديقي العزيز.